قالوا سيادنا الاولين زيد شوية وركب على حاجة نقية، ولا عند رخصو غادي تخلي نصو. اليوم ان شاء الله جبت لكم جوج كونغوات اخر موديل الاخوان في الكونغو. هذه الكونغو 2013 شهر 3 dCi العامره double coulisses la clim. هذه الكونغو D65 2010 شهر 8 نص عمارة الاخوان، اللهم بارك اخويا. هذه الاخوان matricule ديالها رباطيه، وهذه matricule ديالها قنيطريه، اللهم بارك. المليح اللي كنجيبو لكم طرحه ديال البنوات، الصباغه ديال الدار، شد وركب، ما كاين ما تصير اخويا. هذه ال vidange درتو ليها، هذه courroie lâchée مبدله، اللي غيشري غيدير لها ال vidange. ما شاء الله المليح. ال kilométrage هذه ضاربه الاخوان 145 الف، وهذه الاخوان ضاربه 180 الف. هذه 7 ديال الخيل، الضريبة غير 700 درهم. هذه 6 ديال الخيل، الضريبة غير 700 درهم. l'assurance ديالها familiale 3000 درهم. بحال بحال الاخوان، الضريبة ديال 2025 خالصه، الضريبة ديال 2025 خالصه، ما كاين ما تصير. النقل اللي عودتكم الاخوان، راه كنقلب انا قبل منك اخويا، راه ما كاينش داكشي. ها انتم كما كتشوفوا l'antibrouillard، la clim، double coulisses، centralisée، l'assistée، ما كاين والو. النقا النقا راس السوق الاخوان اللي كنجيب لكم في الكونغو. شو اللهم بارك اخويا. dCi 6 ديال الخيل، اللي كيقلب على الاقتصاد، ال tirage، الطريق نضا نضا نضا، ما كاينش داكشي اخويا. الكسيده مقلوبة مقصومه، داكشي ما كاينش اخويا. شوف تبارك الله، اللهم بارك اخويا. ها انت اخويا، شوف شو النقا اللي كنجيبو لكم الاخوان. ها البراد ديال ال inox، اللور والقدام، ما كاين والو. نضا نضا، شد وركب اخويا، جي وركب، ما شاء الله اللهم بارك. نمشيو نشوفوا هذا الكونغو بعدا، نقول لكم الثمن اخويا في اول فيديو، راه عندي شرح ملح. هذه اخويا كنطلب فيها 2013 كنطلب فيها 9 ونص، وهذه 2010 شهر 8 كنطلب فيها 8 و700 والريقل شي شويه، الله يبارك. وانتم الاخوان راه ساعدونا الاخوان، راه بزاف ديال الاخوان كيقول لك علاش ما كتجاوبش في التليفون. اخويا انا عاطيك المعلومات، راه كاين اللي كيعيط لي كيشدني بالهضره. خويا شفت واحد الطوموبيل، اش من موديل، شحال ضاربه، شحال الثمن؟ انا خويا كنسهل عليك، انا قلت لك الموديل، ال kilométrage، شحال ضاربه، كلشي عطيتو لك، الثمن كلشي نضيتك في الفيديو. وراه هاد القضية ديال الثمن راه كنلقاو عليها مشكل دابا، كتقول الثمن يبداو عليك غالية، لا بزاف، راه كاين اقل منها. اخويا جاتك غالية سير شريها، انا رزقي هذا اخويا، نطلب فيه اللي بغيت اخويا، ماشي سوقك. كل واحد حر مع راساتو، يشري عند من ما بغى ويبيع لمن ما بغى. انا كنبيع لك المليح، نضا، قلبت لك، سيدت لك، عطيتك موتور ناضي، carrosserie، كسيده، بيسرينا، داكشي قلبتو قبل منك. انايا عاد تبقى تضرب تماره وتمشي تقلب وتخسر transport، انا نضيك في داكشي، ما كاين والو. نضا، نهار تبغي تبيع جيبها اخويا ناخذها من عندك، حيت عارف انا شنو بايع لك. شو تبارك الله، كنعطيك كنقول لك الثمن ويعيطوا لك، ولا ما قلناش الثمن مشكلة عاوتاني. علاش ما قلتيش الثمن؟ حنا تنقولوا الثمن، اللي عجبته السيارة عجبو النقا وتاق فينا وشاف المجهودات اللي كنديروا، شافوا الناس اللي كيشرو من عندنا، مرحبا به والف مرحبا. ما سلكاتك خويا الله يسهل عليك، كل واحد اخويا كيدير اللي تسلكو. شو تبارك الله السيارة كما عودناكم، الله يبارك، المليح النقا المليح، ما تشطرش ليا على المليح. ها انت اخويا شو تبارك الله، ها. شو les entrées جداد جداد جداد، الكسيده تقول لي مقسومة ولا شي حاجه. ها انا اخويا العزيز، ها انا كنوريك كلشي. ها les points ديال la maison تبارك الله، ها. ناضيه ناضيه تبارك الله، نضا نضا. ها انا اخويا تقول لي مقسومة، راكب ليها نص ولا مقلوبة ولا شي حاجه، انا خويا راه حاط رزقه قبل من قلبت اخويا. شو تبارك الله، شو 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 النضا كيدير. ها انت اخويا double coulisses، la clim، 2013 2013 شهر 3، الله يبارك. شو تبارك الله نضا، ها كلشي كنوريك في الفيديو اخويا، ما خبي لك حتى شي حاجه، راه باين باين المليح، راه باين باين اخويا. شو تبارك الله البنوات جداد، طرحه ديال البنوات، شو تبارك الله، شو شو العظم ديالها كيدير، الله يبارك. طوموبيل ما ضاربه لا تماره لا والو، ناضيه، matricule اخويا ديال الرباط. شو تبارك الله، شو ال carrosserie، شو الطويبله ديالها كيدايره جديدة تبارك الله. ودابا هادشي راه ما كاينش اللي غيوريه لك. ها انت اخويا شو العظم ديالها كيدايره، انا كنوريك كلشي في الفيديو اخويا، باينة حتى غتشد الطريق عارف علاش شاد. انا اخويا غتشد الطريق عارف علاش شاد، داكشي ناضي تبارك الله. شو العظم ديالها، شو les points ديال la maison، شو الطابله، ما كاين لا سونطوفير لا والو. ها انت الكونغو راه ديال الخدمة اخويا هادي. ها انت اخويا هز ديال الوليدات، شو تبارك الله ال coffre ديالها، ال bagage، ها الطابله راه كتجمع، الكوسانات كيطيحوا، العائلة، الخدمة، التجاره، تدخل بها الفلوس اللي بغيتي. وصباره، وال pièces ديالها موجود. consommation حنينه، ما كتاكل والو. dCi راه كتاكل تقريبا 4، 4.5 اللي كتاكل، داكشي على حساب الرجل والسوقان. ها انت اخويا، شو العظم ديالها كي داير، ها les points ديال la maison، الله يبارك. ها انت كلشي ناضي تبارك الله، كلشي ناضي، كلشي باقي d'origine Valeo، داكشي ديال الدار. الله يبارك، الله يبارك اخويا، الله يبارك، الله يبارك، تبارك الله. انا اخويا Kangoo مليحة تبارك الله، مسطره. انا اخويا العزيزة نوريك كلشي اخويا. ها les entrées ديالها كي دايرين، ملاح، ما فيهم لا صباغه لا كسيده لا قطيع لا والو. انا اخويا راه كنقلب قبل منك، حاط رزقي اخويا قبل منك. ها les points ديال la maison تبارك الله، بيسترينا ديالها ناضيه، ما مضروبة ما والو. النويمرات هما كما كتشوفوا حليب، الصالون جديد تبارك الله، carrosserie مليح ناضي نضا نضا، موتور فيها جديد تبارك الله، غرام ديال الدخان اخويا ما كيخرجوش، ضربه à marche. جيتي لقيتي فيها غرام ديال الدخان كتخرجو على حسابي اخويا، داكشي اللي حسبتي. ها انت اخويا شو تبارك الله، شو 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 les points ديال la maison، شو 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 ال carrosserie كيدير جديد، حتى الصالون فيها تبارك الله مليح. 2013 كتجيب الكوسانات مقسومين، واحد بوحدو كيطيح، الاخر بوحده. شو الكوسانات تبارك الله جداد، مشرقين ما والو. فيها la clim ديالها هي كما كتشوفوا، هي ال AC تبارك الله. بواطه ديالها كما كتشوفوا sixième cinquième، ما شاء الله تبارك الله. جوج سويرتات ديالها d'origine، الله يبارك. هذه 2013. ندوزو الاخرى 2010 D65. ها انتم انا جبت لكم le choix بجوج، اللي كيبغي ال moteur dCi ها هي 2013، واللي كيبغي ال moteur mécanique ها هي كاينه هي 2010، اخر موديلات في الكونغوات، في الكونغو الصغيره. هادو الاخوة اللي غيسولوا، هادو راه خرج بلاد ماشي ديوانه. انا كنشري ال double V ديال البلاد، الديوانه راكم عارفين. انا خويا l'antigêne، لونجروات، la clim ديالها ناضيه. شوف شوف شو ال carrosserie كيدير تبارك الله، الصباغه ما كايناش، zéro صباغه، الله يبارك. les optiques باقيين d'origine، كلشي باقي Valeo ديال la maison، ها الله يبارك. شو الشاسيات جداد، ال masque d'origine. ها انت الحوتات ديالها نضا نضا نضا، موتور جديد، ضربه à marche، الله يبارك. ها انت اخويا شو نشوفوا الكونغو الاخرى 2010، الله يبارك، الصباغه ديال الدار تبارك الله، قنيطريه 1059. شو رجروفيرات، طرحه ديال البنوات جداد، الله يبارك. شو البنوات كي دايرين جداد تبارك الله. شو الطوموبيل كي مسطرة، الله يبارك، كما كيقولوا تسر الناظرين. انا اخويا العزيزة الله يبارك، مولاها لا ما كذبش عليا، كانوا في واحد الميكات راه كاين تحيدوا في l'avance، كانوا في واحد الميكات هنا جداد ديال la maison اللي خارجين معاه. ها انت اخويا، ها انت اخويا العزيزه، ها العظم ديالها كي داير تبارك الله، نضا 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 نضا. مولاها مغلف ليها ال moquette لتحت اللي خديتها من عنده، مغلف اللور والقدام. هادي ضربه خويا، ضربه 180 الف D65. شو تبارك الله D65، 7 ديال الخيل، الضريبة ديالها 700 درهم، الضريبة 2025 خالصه، l'assurance 3000 درهم. ها انت الطوموبيل ما ضرب لا تماره لا والو، مغلف فيها ال bâche اللي غيتكتب له الطوموبيل، غنعطيها بال bâche ديالها. الزيت راه درتها ليها، راه هي باقا جديدة والله الا يلاه بدلتها، وغتلقى بيا سري اللي غيدير لك الزيت. ها هي 10 40 اخويا، الله يبارك، الله يبارك. شو العظم تبارك الله، جديد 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 نضا. غتجي غدي بياسه ناضيه، غتزيد شوية ودي حاجة نقية اخويا. هذا هو المعقول اخويا، المليح عندهم مالي اصاحبي، عندهم مالي اللي ما كتشطاش على الثمن. شو كعطيني بياسه ناضيه تبارك الله. شو تبارك الله، شو شو ال porte-caisse كي دايره، الله يبارك، طوموبيل مسطرة تبارك الله. انا اخويا العزيز الله يبارك، الله يبارك. انا اخويا تمتع ليا مع راسك كما كيقول لك المثال، اللي ما شريت نزه ودعي مع اخوك، والله يرزقنا ويرزقك من فضله. هادشي اللي كاين اخويا، يا ربي اللي كيعطي اخويا العزيز، الله يرزق اخويا الصحة والسلامه. اما الحديد راه كيمشي وكيجي اخويا، وكما كيقولوا الحديد ماشي راس المال، هذا ما كان، لان الصحيحة ديالو هي راس مالو. انت اخويا شو العظيم ديالك كيدير، شو شو لونجروات جداد، moteur D65 باقي بالبومبا ديالو d'origine، moteur ناضي الله يبارك. والترموسه باقا راكبه فيه، والله الا الترموسه الاخوان لقيتها راكبه في ال moteur D65، جوج سويرتات d'origine، المسائل ديالها ضربه à marche، fumage zéro fumage. الله يبارك. نمشيو نديماريو الاخوان وحده بوحده، سمعوا الضريبة ديال الموتور، النغيمه ديال الموتور، ومرحبا والف مرحبا. انا اخويا العزيز، نص دوره en marche، نص دوره اخويا. موتور فيها جديد تبارك الله، موتور فيها مكانه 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 تبارك والله. جوج ديها معاك اخويا، جوج حيدها وديها معاك. القرية ديالها l'antigel، المسائل ديالها نضا نضا. شو ضربة الموتور كي تتسمع ناضيه صاقله، وال tirage راه سقتها الله يبارك، تقريبا ما كتسمعش فيها الاخوان، ما كاين لا دخان تيربو ولا شي حاجة من داكشي، ما كاين والو اخويا. انا اخويا العزيز فين هي الشويقمه اخويا؟ انا اخويا نصور لك كلشي، الشاكمه ناضيه تبارك الله. انا اخويا نمشيو نديماري لك D65. شوف اخويا اللي عجباتك، كل واحد فين كيرتاح. ها انتم الاخوان كما كتشوفوا ال boîte à gants كاينه، ال boîte à gants دا معايا مولاها غيجيبها ليا باش نلصقها. ها انت اخويا جوج السويرتات ديالها، المسائل ديالها ناضيه تبارك الله. D65 معروفة اخويا، ضروري خص تطفى البولات السخونيه وديماري مع راساتك. نص دوره en marche، الله يبارك الله يبارك. نضا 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 غادي غادي، fumage والو، zéro fumage، شوية عادي كامل. D65 كامل كيتنفسوا من تمايا، الله يبارك. الى هنا الاخوان كينتهي الفيديو. اللي عنده شي سيارة بحال هاد النقا وبغى يبيعها مرحبا، ما الف مرحبا. راه الرقم الواتساب غيطلع عندكم هنا في الفيديو. والى فيديو قادم ان شاء الله، وشكرا والسلام.